هل 180 جنيه يأكلوك خضار ورز ومشويات في دهب؟ بجد انا شفت ده وشفته بكواليتي عالية قوي. مطعم المعلم مش من اول مرة دي ان انا اجربه، بس هم اول مرة يعملوا العيش اللي هو متحمص شوية بالثوم، وحقيقي تست العيش مع ساندويتش كفتة كده، نرص الكفتة بالفلفلاية اللي كانت قدامكم دي، كانت طعمها فظيع. الوجبة دي انا شايفاها تكفي فردين لانهم بجد بيتوصوا بالكمية قوي. البامية كانت طعمها فظيع جدا، وهم كمان مش بيتقلوا الملح في الحاجات، فانت ممكن تطلب منه علبة ملح تبقى معاك عشان لو عايز تحط ملح، وبعد كده لازم نحبس بقى.